شوشت في الراس الابيات والذكر استعد ورعدت مثل القوافي وهلت بالجزاد في تخرج من على العز والعليا صعد ذا فصل ابن حمدان الكفو شبل الرجال ذا فصل ابن حمدان الكفو شبل الرجال شوشت في الراس الابيات والفكر اشتعل ورعدت مثل الكوافي وهلت بالجزال شوشت في الراس الابيات والفكر اشتعل ورعدت مثل الكوافي وهلت بالجزال في تخرج من على العز والعليا صعد ذا فصل بن حمدان الكفو شبل الرجال ألف مبروك يا فصل يوم تحقق الوعد والتحية العسكرية لك بهذا المنال أنت خرج عسكري فعلك وعزمك شهد بالإرادة نلتحف معك وحققت المحال أشهد أنك بالفعايل تساوي لك بلد وأشهد أنك ترفع الرأس بكبر المحال يا نسل من سعد والنعم شبل الأسد ماخذن عن المراجل وجزلة الخصال شيخ عز يوصي الصعب ويحل العقد الكريم المعتلي فاق هامة الطوال شيخ عز يوصي الصعب ويحل العقد الكريم المعتلي فاق هامة الطوال افتخر أمك وهل يام في فرحة سعد أمك راس الأصيلة وفية الخصال تبتع ساسها الطيب من أب وجاك فالنساء ما في لها من شبه ولا مثال واحتزم بإخوانك وهم عضيدك والسند هذا أيمن السنة في الشهم ضرب الفعال لا تعزوز بفراس كامل الزرع ومدد وأنس حزامك عراب ألف على الجزال فهد عبد العزيز مثلهم ما في أحد الرجال أهل المروة كريمين الصهار يا بن الحارث يا أهل العز والطلب عز صيتكم سشد لكم بسطر أول وتار لابت دايم معديها يرشد وهجد فارقين بصوت السيف في وقت النزال والختام أهل الهلافة اللي شاركنا السعد مرحبا بضيوفنا ومن حضر الاحتفال 5 5 8 7 7 3